الله يساعدك اخويا. اهلا وسهلا، هلا يابا. صحتك، امورك. المتكلم وياك ابو عداي، رئيس الجمهورية العراقية سابقا. اهلا اهلا ومرحبا. الله يعزك، الله يسلمك، بارك الله فيك. اهلا وسهلا. قل لي اسمك بلا زحمة ابن عمي، شو اسمك؟ والله اسمي سردار. يا الف هلا، عاشت الاسامي. اهلا بيك. والله خوش اسم حلو. اي والله. زين. لقبك شنو ابن عمي؟ انت من هي العمام؟ والله انا كردي. لا تعبط. زين، انت وين بيتكم؟ وين بيتكم؟ والله بيتنا في السمسمة. عوذة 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 عوذة. بنص الارهابية الحرامية السفلة. ايه. قدي قدي قدي. زين، انت ايش تشتغل اخويا؟ والله مترجم. لا يا جايف، لا يا عفن، يا اجرب، تشتغل ويا العلوج؟ ليش؟ ها؟ لا. سافل يا حقير، انت الله على ابو شو. والله انا حتى الله انت. يعني انت خريج يا كلية يا مدرسة؟ خريج قانون. لا يا بولا. إيه؟ خريج كلية باروخ. لو انك برا وتزرع لك بالشطل يعني والله مو احسن لك. إيه؟ ها؟ من تروح انت زين، من تروح على هلك. ايه؟ تروح عسكري مدني؟ لا لا عسكري. الى من طيزك تروح عسكري، تيشقون طيزك منو؟ ويحطون بيه فلفلة حارة ويسمونك نعم ويسمونك كبة مصلاوية. إيه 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 إيه.